صباح الخير البنات، صباح النور، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم فيديو جديد وروتين جديد من الروتينات اللي تحبوهم. على بالي بزاف يعجبكم هذا النوع من الروتينات، الروتينات التحفيزيه، الروتينات تاع التزرزيق، surtout هكذا كي قريب العيد. donc كامل رانا حابين نديرو هكذا تحضيرات للعيد باش نستقبلوا العيد بابهى حله تاعو. donc toujours كيقربوا هكذا العواشر، رمضان، العيد الصغير، العيد الكبير، toujours هكذا المواسم، زعما كيقرب الشتاء يقرب الصيف، toujours هكذا يجينا واحد la motivation هكذا باش نديرو هكذا تنظيفات العميقة للدار ونخرجوا كامل الدار ونديرو كامل الشغل هكذا. قولوا لي شكون كيما انا ولا راني وحدي؟ على بالي كامل الجزائريات هكذا، كامل الفحلات. وقبل ما نبدا الفيديو تاعي ما تنسونيش ب les j'aime تاعكم، les commentaires تاعكم العسل العسل كيما نتوما، اللي يشجعوني ويحفزوني اكثر باش ندير لكم فيديوهات بزاف. وما تنسوش تاني تابعوني في الانستغرام تاعي اسمه همسات وردة، تلقاوه toujours في صندوق الوصف. اول حاجة بديت بها كيما العادة ديما نبدا ب chambre تي، كيما نقول لكم ديما chambre تي هي الاولى كامل. قبل ما نخرج منها لازم نسقم ام السرير. كي تسقمي السرير تاعك خلاص chambre كامل تبان لك نقية، parce que كيما على بالكم هو اللي ياخذ كامل المساحة الكبيرة في la chambre، donc هو اللي يبان. كي تشوفيه هكذا مسقم وفراش نقي ومسقم très bien بالطبع، تشوفي كامل la chambre نقية. ومن بعد رحت للصالون، سقمته هو تاني، شعلت سورة البقرة. نحب هكذا كي قبل ما نبدا شغلي نشعل سورة البقرة باش نحي الطاقة السلبية من الدار. كيما على بالكم سورة البقرة بزاف مليحة، surtout لو كان تقراوها نتوما، زعما تقراوها ماشي تشعلوها برك وتسمعوها. ومن بعد directement شعلت la machine باش يتغسلوا الحوايج. من بعد ما نكمل كامل شغلي يكونوا الحوايج خلاص كملوا وتغسلوا باش ننشرهم باش ينشفوا لي بالخف. ن profiter هذيك السخانه تاع القايله باش ينشفوني بالخف. ومن بعد جيت directement للكوزينه، كنت نقيتها كامل في الليل، بصح هادوك les placards اللي من تحت هادوك من الداخل كامل فرزتهم. كيما قلت لكم درنا تحدي في ال groupe تاعي تاع الانستغرام، درنا تحدي تاع تنظيف عميق للكوزينه، ماشي تنظيف عميق للكوزينه برك، تنظيف عميق للدار كاملة قبل العيد، فهمتوا؟ تنظيفات العيد زعما تحضيرات العيد. donc بقاو لي غير هادوك les placards البيبان تاعهم برك، حكيتهم هكذاك بالطبع رغبنتهم الله الله وشللتهم وخلاص. كملت الكوزينة تاعي، درت اللمسات الاخيرة وخلاص كملتها. وبالمناسبة اللي حبت تنضم اللي حبت تنضم لل groupe تاعي في الانستغرام تابونيني في الانستغرام اسمه همسات ورد، تلقاوني لابسه هكذا روبا في ال bleu وال sac في الابيض. كتبوا بالعربية ولا بالفرنسي، دوك نحطوه لكم في صندوق الوصف directement ياخذكم ليه. بعثوا لي في الخاص كتبوا لي ورده راني حابين ندخلوا le groupe ولا دخلينا le groupe ولا ندخلكم le groupe باش تشاركوا في التحديات وكامل ونحفزوا بعضنا على الطياب، على الشغل، كلش، على العناية بالنفس اللي راهي حابة، اللي على الصلاة، على العبادات اللي حبيتوها. اللي حبت تموتيفا تدخل عندي الانستغرام ندخلها في le groupe. وبعد ما حكيت كامل هادوك les éléments، جوزت هكذا تسيقه للكوزينه. ومن بعد الدار كامل جوزت لها غير بالنشاف parce que كانت نقية، donc جوزت غير النشاف هكذا خفيف. فرشت كامل les tapis تاوعي. ومن بعد العشية الغدا ما درتش parce que ما كانش راجلي في الدار، donc انا غير حاجة هكذا خفيفة وخلاص. طيبت غير لبناتي ماكلتهم. والعشيه قلت ندير حاجة هكذا للقهوة تاع الصباح، donc قلت ندير كروكي. بزاف خرج هايل. بالنسبة للوصفة درت فيه. 3 بيضات ومع كاس تاع السكر، نزيد له قرصة تاع الملح، نطلعوه très bien بال batteur حتى يطلع، حتى يولي حتى يبيض. Voilà، بعد نزيد كاس تاع زيت، نديرو بالتدريج، ندير غير شوية شوية حتى نكمل كامل الكميه، كيما la mayonnaise. شفتو كيفاش نديرو مايونيز هكاك. Voilà، ومن بعد كي نكمل كامل الكمية تاعي تاع الزيت نزيد له جوج مغارف تاع مايزينا يكونوا bombés. انا نحب نزيد المايزينا في ال croquis، يعطيه واحد الخفة بزاف هايلة. وتاني كل ما يقعد كي ديري له مايزينا كل ما يقعد يولي لك مليح. Voilà، donc نخلط très bien هذاك الزيت، نزيد المايزينا كيما قلت لكم 3 مغارف مايزينا يكونوا bombés، ماشي زوج، سمحوا لي كنت غلط، 3 مغارف يكونوا bombés. Donc تشوفوهم، المغرفه تاعي ماشي كبيرة بزاف يعني، mais هكذا. Donc نخلطهم كامل ومن بعد نجيب حبه قارص ولا حبه برتقال، نبشرهم، ندير هذاك القشور تاعهم، هذا اللي يعطي لها البنه كامل، يعطي له يعطي واحد الهضرة تلفت لي، سمحولي، يعطي له واحد البنه ما نحكي لكمش. تقدروا ديروا zeste تاع ال citron، تقدروا ديروا zeste تاع التشينا، تقدروا ديروا la vanille اللي ما عندكمش كامل. Donc اللي عندكم في الدار ديروها، تقدروا ديروا كاش arôme يكون بال citron ولا ب l'orange، ولا تقدروا تاني ديروا la fleur d'oranger اللي هو ماء الزهر، يخرج بزاف هايل. ومن بعد نزيد وحده تاع واسمو، ماشي وحده، زوج تاع la levure chimique. ومن بعد نطم بالفرينه، ما لازمش نيبسها بزاف. راكم تشوفوا la texture كيفاش لازم تكون، لازم تكون طرية مازالها تلصق في اليد، ماشي تلصق في اليد، لازم تكون طرية بزاف. المهم راكم شفتوا la texture كيفاش لازم تكون. Voilà، ومن بعد هنا جبت سنيوه اللي تدخل لل four، نرشها بالفرينه باش يسهل عليا باش يمشي هذاك le croquis. دوك نحي هذاك باش ندير فرينه، دوك نحيه. والعجينه راهي تتلصق في اليد، donc لازم تعاونوا رواحكم بالفرينه باش ما تلصقلكمش. دوك شوفوا نحيت هذاك le boudin وعاودت درت الفرينة parce que كان يتلصق لي، ما كانش يمشي. تقدروا ديروا تاني زيت باش يمشي لكم facilement. Voilà، وعاونوا يديكم بالفرينه باش يمشي لكم. ونبدا نشكل في الكروكي. انا العجينة تاعي خرجوا لي زوج deux boudins، السنيوه تاعي ماشي كبيرة بزاف، donc درت نبدا نشكل في الكروكي تاعي. كما على بالكم ديري هكذا boudin، بعد تعبزي عليه وتسقميه من les côtés باش يخرج لك شكل شباب، ما يخرجلكش معوج. وهنايا بعد ما سقمتهم كامل كيما راكم تشوفوا، جبت هنايا صفر تاع بيضة مع شوية تاع الخل ودرت لها مغرفه صغيرة تاع الكاكاو. وانتم تقولوا الا عندكم نسكافيه تقدروا ديروا لها نسكافيه في بلاصة الخل باش ينحي لها هذيك الزفوريه تاع البيض. هذا ما كان. واسمو نيطاليه كامل، ماشي نيطاليه، واسمو كيفاش نقولوا، خطرات هكذا تتلف لي لا نسيت. ندهن كامل هذوك les boudins تاعي تاع الكروكي، راني تفكرتها، ندهنهم كامل بهذاك الخليط. ومن بعد نجي هكذا نخبشهم بالفرشيطه كما على بالكم، كامل على بالكم كيفاش يديروا ال croquis. Donc راني نشارك معكم غير الطريقة تاعي. هذا ما كان. واحد درت له جوج خطرات، وحده من جهة هذه وحده من جهة واحدة اخرى، والاخر خليته غير هكذاك لواحد الجهة. Voilà، دوك في الاخر تشوفوهم كيفاش خرجوا. وندخلهم لل four. لازم ال four تاعكم يكون la température تاعو تكون moyenne. انا ال four تاعي ventilé، donc شعلت ال ventilateur وشعلت له من تحت، donc طاب من الفوق ومن تحت au même temps. شوفوا كيفاش خرج بزاف هايل، خرج لي كبير. نقطعو، ما لازمش تخلوه حتى يبرد تماما باش تقطعوه، sinon حيتفتت لكم كامل. لازم هكذاك سخون تبداو تقطعوا فيه، ماشي سخون بزاف، ماشي غير تخرجوه من ال four تقطعوه، لا لا، خلوه استناو هكذاك 5 دقائق ولا وبداو قطعوا فيه. باش ما يتفتتلكمش كي تقطعوه. Voilà، donc نقطعو كامل ونولي لكم باش تشوفوه. هاوليك ال croquis تاعي كيفاش جا من الداخل، جا بزاف طري même temps croquant. Déjà croquis واسمو croquis parce que il est croquant من الفوق croquant، من الداخل هكذا طري شوية بزاف هايل. المهم la texture تاعو بزاف خرجت هايلة وخرج بزاف بنين من هذاك ال zeste تاع ال citron. Donc غير جربوا هاد الوصفة تاعي ورجعوا لي بالاخبار. دوك نقطع لكم وحده وتشوفوها غدوه من داك كي صبح ما صبح، صبحوا زوج وحدات. هذا هو الصباح. Donc قطعتها لكم، heureusement لقيت وحده نقطعها لكم، sinon ما حاش تشوفوه من الداخل كامل. Voilà، شوفوا كيفاش طري بزاف هايل. هذا ما كان، وصلنا la fin تاع la vidéo. نتمنى تكون عجبتكم، من عجبتكم bien sûr ما تنسونيش ب les j'aime تاعكم، les commentaires تاعكم العسل العسل كيما نتوما، وخلوا لي اراكم في les commentaires وقولوا لي واش حبيتوا تشوفوا في الفيديوهات الجايين. تهلاو في رواحتكم، سلامه.